الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار، جعل الدنيا دار بلاء واختبار، ووعد الطائعين فيها بجنات وأنهار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب كريم تواب غفار. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الأطهار وأصحابه الأبرار، ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله الذي لا بد لكم من لقائه ولا مفر من حسابه، واجعلوا رحمكم الله تقوى الله نصب أعينكم وجلاء قلوبكم، فقد تكفل سبحانه لأهل التقوى بالنجاة مما يحذرون والرزق من حيث لا يحتسبون، ووعد بمعيته للمتقين فقال: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. أمة الإسلام، كتب الله تعالى الموت على كل نفس، فما من إنسان إلا وهو ميت لا محالة، ومفارق لأهله وأصحابه، ومحصل ما قدمته يداه. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وإن من نعم الله تعالى على عبده المؤمن أن يكتب له آثار عمله، فيحيي بها ذكره، ويجري بها أجره، ويمد بها عمره، بدوام الحسنات بعد الممات، وبقاء الذكر الحسن بعد الوفاة. فالأعمال الحميدة والآثار الجميلة هي التي تخلد ذكر صاحبها وتبارك حياة فاعلها. فجميل أن يترك المرء أثراً طيباً لنفسه وحسنات ممتدة لآخرته، فالأعمال الصالحة تكتب وآثار الأعمال تكتب. فمن خرج إلى بيت من بيوت الله لأداء فريضة من فرائض الله كتب له بكل خطوة حسنة، ورفع له بها درجة، وحط عنه خطيئة. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه قال: خلت البقاع حول المسجد، فأراد بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لهم: إنه بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. قالوا: نعم يا رسول الله، قد أردنا ذلك. فقال: يا بني سلمة دياركم، فقال: يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم، دياركم تكتب آثاركم. إخوة الإيمان، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، ومن دعاهم إلى خير كان له من الأجر مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. ففي صحيح مسلم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر النهار، فجاء قوم حفاة عراة مشتبي النمار، فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى بهم من الفاقة، فقام فصلى، ثم خطب فقال: تصدق رجل من ديناره، من درهمه، من ثوبه، من صاع بره، من صاع تمره، حتى قال: ولو بشق تمرة. قال: فجاء رجل من الأنصار بصرة كادت كفه تعجز عنها، بل قد عجزت. قال: ثم تتابع الناس
حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهلل كأنه مذهبا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. ورب كلمة طيبة تكون سببا في نفع الأمة فتترك أثرا إلى يوم القيامة. فهذا الإمام البخاري رحمه الله يذكر سبب تصنيفه لكتاب الجامع الصحيح، فيقول: كنا عند إسحاق فقال: لو جمعتم كتابا مختصرا لصحيح سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فوقع ذلك في قلبي فأخذت في جمع الجامع الصحيح. كلمة طيبة كانت سببا في جمع أصح كتاب بعد كتاب الله عز وجل. وربما كان الأثر بعمل يسير من ابتسامة صادقة أو طلاقة وجه وبشاشة أو دلالة على هدى، فلا تحقرن من المعروف شيئا. وفي صحيح مسلم عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أبدع بي، أي هلكت دابتي فاحملني. فقال صلى الله عليه وسلم: ما عندي. فقال رجل: يا رسول الله، أنا أدله على من يحمله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. وكان صلى الله عليه وسلم يحث أصحابه على أن يجعلوا لأنفسهم آثارا طيبة حتى آخر ساعة من الحياة. ففي مسند الإمام أحمد قال عليه الصلاة والسلام: إن قامت على أحدكم القيامة وفي يده فسيلة فليغرسها. فلذا قال جابر رضي الله عنه وأرضاه: لم يكن أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ذو مقدرة إلا وقف. فمن الآثار التي تبقى لصاحبها بعد موته: علم علمه ونشره، وولد صالح تركه، أو مصحف ورثه، أو مسجد شيده، أو وقف للأرامل والأيتام بناه، أو ماء أجراه، أو صدقة جارية أخرجها من ماله في صحته وحياته. إخوة الإيمان، وإن من الآثار التي تبقى لأصحابها بعد مماتهم الذكر الحسن والسمعة الطيبة، وهي عمر الإنسان بعد مماته. فبعد أن طويت أيامه بقيت آثاره وحفظت مآثره، فهي نعمة يرزقها الله من يشاء من عباده ويجريها على ألسنة خلقه، والناس شهداء الله في أرضه. ففي سنن ابن ماجه قال النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تعرفوا أهل الجنة من أهل النار. قالوا: بم ذاك يا رسول الله؟ قال: بالثناء الحسن والثناء السيء. أنتم شهداء الله بعضكم على بعض. وفي عصرنا الحاضر تجلى هذا الأمر مع انتشار وسائل التواصل الاجتماعي، حيث أصبحت أقوال المرء وأفعاله محفوظة في الفضاء الرقمي يتناقلها الناس حتى بعد وفاته. فكم سمعنا عن أموات يذكرون بخلال الخير مما خلفوه من كتابات نافعة ومواقف نبيلة، فكانت ذكرا طيبا لهم بعد موتهم. فما يقوله ويفعله المرء اليوم يكون عنوانا لذكره غدا. وفي مسند الإمام أحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قيل: وما استعمله؟ قال: يفتح له عمل صالح بين يدي موته حتى يرضى عنه من حوله. أن يفتح الله لعبده عملا صالحا قبل موته حتى يرضى الناس عنه فيحمدونه عليه فيطيب به ذكره ويكثر ثناؤه. والسمعة الحسنة هي لسان الصدق في الآخرين التي حرص عليها أبو الأنبياء والمرسلين.
فهذا خليل رب العالمين يسأل ربه أن يهبه الذكر الحسن بعد موته، فقال رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين، أيجعل لي في الناس ذكرا جميلا وثناء حسنا. فاستجاب الله دعوته ونشر في العالمين حسن سمعته، فجعله إماما وأمة يتناسل الأنبياء من ذريته، وأنعم بذلك على أنبيائه ورسله، فقال ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ومن كرم الله وجوده أن لحقت دعوة أبي الأنبياء عليه السلام هذه الأمة المرحومة، فقال ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز